بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد
نتبوأ من الجنة حيث نشاء يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. بالحق
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لقد جاء